اصل كل اللي يجي يشوفني يقول لي ماسونيه. يا عم ماسونيه وفاهم رايح فين بتعامل معاه، قرانيه وفاهم رايح فين بتعامل معاه، سيمفونيه وفاهم رايح فين زي بيتهوفن بتعامل معاه، علميه زي مولانا الشيخ احمد زويل ما اصلا معلش لحظه بس خدني للاخر، زي مولانا الاستاذ نيوتن. ما المهم ما تعداش القران يا سيدي تلاقيه عندك، تلاقيك انت السيد وما تدري. ما قال لك المثلث بتتفضى بيه على طول، قال لك ده في الوضوء على طول 3 3 3 وتقف ما تاخدش دقن وشعر عشان تتعرف على المثلث الاول، الوجه الطيب اللي هيفتح الازواج الميمنه والميسره، وبعدين يديك تذكير بالزوجين عشان تنهي بالزوجين، عشان لما تقرا الشافعي والوتر والشافعي والوتر اداك رقم. الشافعي ده الزوجين والوتر هو مين هيتشفع لنا عنده بقى صاحب الوتر؟ يبقى قال لك بقى اضربها في 10، يبقى تضرب الشافعي والوتر اداك 3 اهو مثلث، الشافعي زوجين والوتر فرد يبقى ده 3. قال لك اضربهم في 10 يديك 3 في 10. ما قال لك الشافعي والوتر وليال 10. انت ما تقراش كده وخلاص، لازم تفهم انت بتقرا ايه ويداني مثلث 3 في 10 و3 في 10 30. يبقى ده تلاقي النقاط يبدا اول الشهر واخر الشهر حركه دائمه. الله انا لو فهمت الحكايه دي مش هقدر اسيبها ميكانيكي. الله ده فيها علوم الذره الاهله مواقيت. الله والسماء والزبط والردع ده دي حركه دائمه هي. الله. طب الالات دي ممكن اجسدها توفر على اهل الكهرباء وتوفر عليهم الاكل والشرب واللبس. طب ليه انا ما اوريهمش الطريق؟ تيجي توريه الطريق جاي عامل لك فيلسوف يقول لك ماسونيه. امال انا بكلم مين؟ بكلمنا انت اللي هتسمع. انت تعبتني وهريحك. شوف انت تعبتني. لا انا اللي تعبت وعايز افهم خالص. ايوه ما شوفوش اللي يتعبني ما اشوفه ده بره ولا جوه، ده امر. اذا مش عاجبك ملكي اجيبه لك حكومه، مش عاجبك حكومه اجيبه لك علمي، مش عاجبك علم اجيبه لك اعلامي واخلك فضيحتك بجلال. اقول مصر امه ما يعرفش اسمها يعني ايه، انها بتشكل قانون الدنيا بالعلم. والعلم يبقى هنا قال لك الاهله مواقيت، يبقى اداني بايه؟ والشافعي والوتر ليلا عاشر. اداني ايه في الافق المبين اهي، والشافعي والوتر ده المثلث اضربه في ليالي 10 3 في 10 30. يبقى اداني ميقات اهو، هلال اول الشهر بيبدا بهلال وبينهي بهلال. اما اجي بقى الله دي دوره دائمه. ده لو فكرت في تكوينها يبقى عرفت الطاقه الثابته ادم زائد ثبات الطاقه امنا حواء يساوي حركه دائمه 7 مليار اهو ويضاعف. وده الدليل على مشروع تشيرنوبل اللي عمل تكثف، بس عشان ما عندوش النهايه المضبوطه بمقاييس معينه احنا نعلمها وهم يعلموه ادت الى انفجار. فالاهله مواقيت بقى هنا بدات بتحطها في الذره تلاقيها هي اللي قائم فيها الذره زوجين رتق زائد ذره نار وكنتم ازواجا 3 جت ذره النار بقى 3 تكاملوا معه ولدهم حركه دائمه. اتامل بقى واتدبر فيها الاقيها قانون كوني. اللي بيفهموا بقى ماسوني هندي عبري سيخي ميخي شيعي علاوي كلهم ناس صالحين. ليه؟ كل واحد فهم حاجه بس مش عاجبه فهم التاني. إما بنقعد بالمثلث نتفاهم خارج نطاق الديانات نخليها في جنب، لأن ما نقدرش نعدي من حرف الألف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم دي آية بتفتح بها أي قرآن أو إنجيل أو زبور أو توراة أو ألواح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الألف ده حدث بيشكل نواة الزوجين، الأرقام والأحرف. الأحرف عشان يتشكل منه أسماء والأرقام عشان يتشكل منه أرقام تعد عليه. زوجين أهو وانت رقم 3 يبقى تكامل المثال. يبقى ده بيعرفك نفسك فين. يبقى ادى الالف الله شكل لي صراط مستقيم بمقياس ذره. طب داخل الذره دي ايه؟ زوجين رتق زي ذره نار طشوا بعض عملوا 7 المثانه قبل ما نيجي عشان يجهز لنا العرش ده نقعد عليه. يبقى 7 المثانه يبقى داخل 7 المثانه وانا جيت معايا ايه 7 ايات. يبقى الفراعنه حطوا لي دور عند 3 نجوم اللي يسموا ميزان السماء يدلوني مفتاح السماء فين. بادئ من مثلث الذره تعريف بالنوشئه الاولى. الله مواقيته الاهله الهلال هنا شكل الماده السوداء اللي بيدور فيها زوجين رتق زي ذره نار اللي بيجسدوا ذره كانت لها حيز في الجو. يبقى هنا عرفت الذره ده بيلتصق يبقى بدات ب3 بتلتصق الذره الثانيه الثالثه الرابعه الخامسه
مع بعضها الى ان تتكتل تعود للارض تاني وترجع. ما بنشوفهاش دي. لما بنعرف المثلث بيبقى عندنا علم بقى واحنا ماشيين كده بقى بالعين البصريه قائمه على علم ونسبه وتناسب. تعرف انت اليوم لو واقع العين الشمال دي مكونه من ايه؟ فهنا القران فيه كله مفاتيح. يبقى اذا كان الف اهو هنا في الصراط المستقيم وفي سبعه المثاني واحنا جايين يبقى ده مثلث السبع. الله، يبقى ده سبعه المثاني وهنا السبعه ايام اللي هيبقى القران هنقراه بالتاريخ والاسم. يبقى انا القران الكريم العظيم شجره مباركه بذروعها في الارض ايها فروعها في السماء تاتي كلها كل حين. الشجره اللي جوه الثمره خلاص طلعت، بس انت طالع مثلثك ايه؟ في مثلث انت جيت لقيته الدوده بتقول ربي الله، دين الانبياء كلها ينتهي بالقران، رسول كل الانبياء ينتهي بسيدنا محمد. يبقى ده مثلث جيت لقيته. من ربك ما دينك من الرجل الذي بعث فيه. في مثلث بقى بتسيبه بقى تتحاسب عليه. ده بقى اللبس في الموضوع ان انت مفكر ان ده اللي هتتحاسب عليه اللي هو الاولاني. لا، ده اللي هتتحاسب الاولاني ده الدوده بتشهد له البعوضه والرياح اللي ما بتراهوش والضوء اللي بيخترق النانو بيسبح بهذا الكلام ويعي الا احنا. ليه؟ لان وما كلهم الا اقوام امثالكم. اتعلمنا من الغراب وما عرفناش التنين والافعى علشان الناس دي اتطورت احنا لسه عند الغراب، ودي المشكله. فهنا موضوع لنا المثلث بتاع الاهرامات من 7000 سنه اشاروا لنا على النجم. يبقى اما اجي رايت النجم والنجم زي هو بعده 1000 عام مما تعدون، يبقى ده يوم 1000 عام. الله، على ما بيرجع حديد بقى يبقى ده تكتل ذري بيطلع من ذره الارض يؤدي لشموس ومجرات. تكتل ذري يجيب لعضو الحديد، لان مكونات الارض الذريه 4: ماء، هواء، نار، تراب. مفيش حديد بيجي لنا من السماء. طب بيجي منين؟ من مدار النجم زي المطر كده. يبقى دي دوره كامله بتؤدي بقى لتكتل الارض مما يؤدي لاشتعال ما يسمى الصفائح التكتونيه اللي هي هتبقى باور الحركه اللي تؤدي للباور تبخير، والتبخير يطلع على واقع الرياح تؤدي لحركه الارض. يبقى ادوني النشاه الاولى في علم الاهرامات. حطوا لي ابو الهول اسد. ليه اسد؟ لانه ممكن يموت من الجوع علشان اكله مش طازه، ويبقى عارف ان ربنا طالبه بقى كده، لكن ما يقدرش ياخد فريسه ويسيبها تمت. لا، ما يعرفش طازه بطازه، ما فيش طازه يموت. هو كده فهم الرساله، احنا اللي مش فاهمين. عشان كده ده يتميز بقانون اي حد او اي حيوان بياخد الجيف ده عنده مبدا. يبقى ادانا افضل مبدا اللي هو مبدا تمشي عليه: اجوع ولا تلوي الاكل، اموت ولا اعيش ذليل. يبقى ادانا القانون. ميزنا بقى براس ايه؟ يبقى ادانا جسم الاسد، اللحم والدم، ما احنا مكوناته ما هو بقى لحم ودم زيهم، بس ميزنا بالعقل عشان احنا خير هذه الملائكه، لان ده كله ملك لله وكل من هو ملك لله، من البعوضه الى ما فوقها الى ان تجلس في النانو تحت. لما تعرف معنى مصطلح المثلث تلاقيك انت الاول بتشكل لهم لبنه العلم الاولى. ليه؟ لان يبقى ده هتبص ليمينك هتلاقي الفيوم، يبقى اداك ال1000 يوم، يبقى اداك بعد النجم ال1000 عام في ال1000 يوم. طب ايه الدليل؟ بالله 7 سوائي، يبقى اداني 7 ايام. يبقى انا ماشي على القران اهو من 7000 سنه قبل ما يجي في القران ويورينا مناسكنا ويحطها في المنتصف بالظبط عشان ما حدش يزعل. يبقى احنا كنا القبله الاولى اللي بيحجها اهل العلم، هي منجبه للانبياء ادت الى اولى القبلتين القدس. ما احنا بندور بقى، الانسان خلق بالفطره يدور. بعد كده جه الخاتم قاعد يدور على البوصله في السماء، قال له هنديك من غير ما تتعب نفسك وتقيس منتصف البقعه الكره الارضيه بالظبط هناك الكعبه. يبقى ده مثلث الديانات اللي منه هيتشكل نواه يتعنصر منها بقى السرياليه والامبرياليه والسيخ والميخ والبيخ. كل واحد حر يسمي المصطلح اللي يكسب بيه. ليه؟ لان ده بيشكل علم اروج بمصطلح واشتغل من باطنه، زي انا بقول معرض ولكن يكمن بداخله علوم من الذره تنجب ميكانه وما شاء الله، علوم كونيه قائمه على زوجين حرف ورب. يبقى ده القران اتكلمنا فيه. الالف ما عرفناش نعدي منه اهو. الرحله دي كلها في الالف بين السبعه المثاني. يبقى نعدي على العين ازاي؟ اللي هي عنصر، يبقى ده النواه الالف اهو، العين عنصر انشق من النواه، يبقى ده عنصر هيؤدي لشعب واو. الواو دي 2 في بعض، ميقات شكل الهلال كده وعليه الدايره المغلقه، يبقى اعود. ده انا ما خدتش لسه ازاي الواو الثاني. يبقى هنا في
الالف حرف واللام حرف والميم حرف، تعرفها يبقى انت وصلت قانون الذره. تلاقي دول مقاليد لما يسمى كنز. علي بابا تقول له افتح يا مثلث، مفيش بقى سمسم. هنا بالعلم بتقول افتح يا مثلث، يبقى ده رقم واحد دخلته لقيت في الصراط المستقيم. عرفت طريقك، ده الحبل بقى اللي هو قائم على نسبه وتناسب بمقاييس وارقام لن تنفذه الا بسلطان. تقوم انت بتقابله وتعمل سلطان، كان سلطانك نفعك يا ايوه من 7000 سنه. وقفك محمص من الشمس وهم يجوا ينزلوا لك ثلاجه كريازي، ليه؟ اصل عرفوا هلال المقطم بيؤدي لدفع الرياح بشكل معين بابعاد معينه تمر عن طريق 3 اهرامات تولد كهرومغناطيسي. ده قانون اقدر اعمله كهروميكاني، كهروفيزيائيه، كهروذريه، كهروضوئيه، كهروحناطري. كما ذكرت انا في التوبات القديمه، ما انت هتخش على الموقع تقول انا المفروض ادخل افهم نوع السؤال علشان لما اخش اسال اطلع علوم للناس، ما اخشش اخبط زي الناس. امال انا اتميز عنها في ايه؟ حمار يعمل اصفار اخد من هنا؟ لا، لازم اكون فاهم عشان اكتمل مثلثي. مسكت الزوجين اللي فاهم واللي مش فاهم، وانا محور الارتكاز. اللي اقول لي مش فاهم، لا انت مش فاهم عشان كده كده، انت فاهم علشان كذا كده، وانت بتصلح سوء الفهم هنا. ده المثلث اللي بيجي بقى همه على ذره. ماسونيه ده ذره في المثلث مالهاش وجود. انت بتتكلم في ايه؟ ماسونيه ومعاه قانون الذره اتعامل معاه، يهوديه معاه قانون الذره اتعامل معاه، فرعونيه اتعامل معاه. وبدل ما تقول ماسونيه او فرعونيه، هو طلع بمصطلح يتاجر من تحته وفاهم علم ومش عايز يطلعه لي ويتاجر هو. ربنا يبارك له، اطلع انا فرعونيه وهو ماسونيه، نعزف سيمفونيه بدل ما نقعد نجري ورا الهيفه ونقول له مش عارف علمني الهيفه.